هلا والله، تفضل. استاذي تفضل. السلام عليكم. السلام ورحمة كابتن الله. احمد. مرتبك ولا ايش؟ لا. okay تفضل. تغيرت اغلب عناصر الفريق. هل تثق بالعناصر الجديدة؟ راح يكون بينكم chemistry جيد عشان تحقق انتصار؟ بكل اسف يعني كنت اتمنى انه نكمل بالعناصر القديمة، لكن الظروف اجبرتنا انه نغير العناصر، ولكن شو FC بمن حضر. فالعناصر الجديدة الان يعني لهم كل الاحترام والتقدير، وراح يأدون كما الاداء في السابق. تفضل. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. معك احمد ابو عين من جريدة القلي. حياك الله. أستاذ. تجاهلت سؤالي يعني قبل شوي، انا راح امشيها. okay راح امشيها. اي سؤال ما سالتني؟ ما يمكن ما سمعتني، انا متفهم. ممكن. لا، متفهم، لكن انتشرت لك صوره امس بتويتر قاعد تبيع بليلة في الليل قبل النهاية، عندك نهائي بكره قاعد تبيع بالليل بليلة يعني امس. ايه فغريبه. رايك هل الصورة صحيحه ام ماذا؟ والله شوف، يعني اولا الشغل مو بعيب، وبالعكس يعني ان كان فعلا انا كنت ابيع بليلة فانا جالس اكسب رزق، يعني جالس اطلع رزقي وبحلالي وبعرق جبيني، ولكن مو بصحيح. ما قلنا عيب ولا لا؟ ايه ما قطعك، ولكن ما قلنا عيب ولا لا، بس انت لاعب محترف. مو بصحيح. اين الاحترافية؟ ما هو بانا، صوره مركبة او شيء زي كذا، مستحيل يكون انا. نعم. الان سؤال ثاني، هل وش رايك عن فريق الخصم ابو نايف؟ والله رايك عن فريق ابو نايف؟ ابو نايف صراحة خصم مرعب، يعني فاز على فريق البطاق 8، فاز على فريق فهد التمساح 9، فاز على فريق عزيز 8 في مباراة واحدة فقط، والمباراة اللي بعدها ما لعبوا. ففريق مرعب صراحة وغريب، يعني كان خلاص خارج من البطولة، ولكن بسبب الملحق عادوا للبطولة وعادوا بقوة وعادوا كأنهم منتقمين. لكن أنا واثق تماما إنه اليوم إحنا راح نثبت إنه فعليا إحنا الأفضل في هذه البطولة. تغير أغلب فريقك، كيف عندك ثقة؟ عندي ثقة فيهم، أنا أشعر ثقة كبيرة في المجموعة اللي جت، لأنهم كلهم شو FC بمن حضر. سؤال ثاني ولا تفضل؟ العافية. يعطيكم العافية. شكرا. okay، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم الله بالخير والرضا والمحبة والنعيم، حياكم الله أيها الأخوة والأخوات، حياكم الله وبياكم، وجعل الجنة ومثوانا ومثواكم. حياكم الله أجمعين في مشارق الأرض ومغاربها. أنتم على استعداد، أو كونوا على استعداد، إنه في هذا البث راح نقدم متعة كبيرة. اليوم يا أخوان نهائي بطولة كأس اليوتيوب الرمضاني. طرا تمام. طبعا يا جماعة، فريق أبو عبير المفترض ألعب معاه نصف النهائي انسحب من البطولة بسبب أن الرجال عنده ظروف وراح مكة وما إلى ذلك. شكرا يا MQ ملك حبيبي، شكرا على الاشتراك. تمام. فاللهم صل على سيدنا محمد. أبو عبير طلع من البطولة بسبب أنه عنده ظروف. تمام. وفريق أبو نايف جاء من الملحق يا أخوان. أذكركم أبو نايف ترى فريق ما هو سهل، والله يا فريق مو سهل، وعناصر قوية جدا، وقد يكون حصان أسود للبطولة، ولكن حنا موجودين. فازوا على فريق البطاق، تمام، ثم فازوا على فريق فهد التمساح، وفازوا على فريق أبو الجوهرة بنتائج قاسية. نعم. طيب، فإن شاء الله بإذن الله إنه بثنا يا إخوان اليوم حيمتعكم. حنلعب ضد فريق أبو نايف، فقط يتجهز إن شاء الله، وبإذن الله نكون في الموعد بإذن واحد أحد. حياكم الله يا إخوان ومنورينا، وخلينا أوخر ذا الشيء لأنه ضايقني شوية. طيب، انا طلبت من الشباب كلهم جميع انهم يشاركون معي في البطولة يا جماعة. وفي طاولة يا اخوان اللي يبغى يعني نقاط وفله حجاج وما الى ذلك. وليد شكرا على الاشتراك يا وليد، ربي يسعد قلبك. الكشاف طلع عليكم خسارة. اي كشاف؟ ده هذا donation من البث الماضي. انا عزيز شكرا على الاشتراك يا عزيز، وشكرا يا وليد على ال gift sub. ايوه يا جماعة، حنا مو سوينا ملحق، والملحق عاد فيه ابو نايف. انا اعتذر جدا انه تفاصيل البطولة لم يتم يعني مشاركتها بشكل واضح، بس هنا ها نحن في النهائي. اي نعم، المباراة ان شاء الله الان بعد شوي يا اخوان، بعد قليل المباراة. الله يحييكم جميعا، حيا الله الشباب. حيا الله فهد ومؤيد ورخرخ وام فله وناي وديسن ونواف وزكريا وسيف وانتر وحمودي وداروين وابو رياض، عليكم السلام ورحمة الله. ومريان، لا مريان والزعابي وعبسي وفج، وعليكم السلام. فيصل منور، فيصل وفهمي منور، فهمي ونيفو نيفو نيفوز نيفزو okay، واي سعد ووليد ومشعل ومشاري ونورة وفهد شرطة G7. حياكم الله يا جماعة، منورين البقى، يا أهلا وسهلا، والله منورين جميعا. وبإذن الله البطولة لنا. فريق أبو نايف مو فريق سهل، إي نعم فاز على أندية قوية، بس ما راح يمشي بإذن الله، بإذن الله ما راح يمشي، ما راح يمشي. بس أنا متأكد حتكون مباراة طاحنة، حيكون في دق، حيكون في جلد، متأكد. طيب، نروح للتشكيلة يا اخوان. المباراة الآن يا اخوان، ننتظر بس ابو نايف يجهز الليلة. اللي حوله شاهي قهوة يضبط يا اخوان. ابو شو ابوي يسلم عليك، الله يسلمه ويخليه يطول بعمره. ذهاب وإياب، نعم ذهاب وإياب يا ابو رياض. وين المحترف حقكم؟ موجود توين، موجود موجود. ويلكم يا خالد حبيب قلبي، شكرا على الاشتراك، منور. ارحب ارحب يا خلودي. اعرفكم بالشباب، اعرفكم بالشباب. وينهم هم؟ نطلع فوق، نطلع فوق صح؟ ايه. السلام عليكم. لا، موجود البث، موجود البث، خلي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. الله الله يا اخوان، اليوم مباراة ما هي سهلة صراحة، ولكن انا واثق فيكم بإذن الله. بإذن الله. يلا بس كل شيء واحد. فريق ابو نايف. اي كفو كفو. اي إيه. يلا وشو بس شوف الواتس على السريع بالله. ايوه ايوه ايوه. ايوه. مو بجاهزين هم. اما. اي الحين يجهزون، ما عليك. ابو نايف فك طيب بث لين ما يجهزون. ابو نايف ما فك بث؟ الحين فك بث ورجع قفله. بالله. مشكلة. Yes، اتوقع الحين فك ثاني. صوتي واضح؟ واحد يقول مدخلين المايك بمعيهم ايش في؟ معليش، يمكن صوت الديسكورد مرة عالي، خليني اخفضه. خلني اخفضه. ها خفضناه. فريق ابو عبير يا اخوان انسحب من البطولة بسبب ان الرجال مشغول. ها ليه؟ اقسم بالله يا عيال يا اني جيعان جوع ربي يعلم فيه. والله يا جيعان جالس افكر في الاكل بس. يا عيال شفتوا المقطع اللي في اليوتيوب نزل؟ ابو شو وش تبي تاكل؟ والله يا حبيبي في وجباتي ورا. الحين تتسحر على فريق ابو، انا اشهد ان شاء الله. لا، الواحد ما يبالغ بالهياط. تمام. اي شفناه 8 دقائق، اي 8 دقائق مقطع، ايش اطول المقطع زياده؟ اي الفكرة كذا، فكرة بسيطة يعني كانت. ابو شلون في وقت اكمل مقطعك وارجع روح تفرج يعني. ما بدينا احنا الان، ما بدينا. لا، ما بحرق المقطع، والله مقطع حلو والله يا جماعة، والله انه من احلى المقاطع اللي سويتها، والله اني واثق انه من اجمل واروع المقاطع اللي سويتها في قناتي. المقطع اللي نزل والله انه رهيب مرة، فخور جدا في ذا المقطع، حلو مرة حلو مرة. فلازم تشوفوه بس بعد البث. ها خليكم الان روقوا كذا على السحور ان شاء الله. فكرته رهيبة، من وين جبت الفكرة؟ الفكرة جبتها من قنوات اجانب كثير يسوونها. يعني مو انا اللي ابتكرت الفكرة، بس قلت بجربها وعجبتني مرة. ارحب ارحب يا زياد، منور. ما يمدح العروس الا امها. شوف والله المقطع حلو، والله انا واثق، انت ثق فيني، روح تابع المقطع، والله انه من اجمل المقاطع اللي سويتها. والله اني اشتقت لك يا ابو شو، يا بعد راسي يا طارق، يا حبيبي يا حبيبي يا قلبي انت. اتابع البث؟ لا، الحين خليك في البث يا صفوان، صفوان خليك في البث. مقطع نزلته يا عزيز توني في اليوتيوب توني. ليش ما يشتغل ال Stream Deck؟ طافي، قل لي كذا يا شيخ. لا، شباب بدون جلتشات. ايوه اقشع يا شيخ. دقيقة. لان اللي امس كلهم قالوا لي لازم ياخذ الكابتنيه. قل. ثلاجة ما لا، حي حي. الا. Okay. لا، صح والله لا. ثلاجة ما كان. ها بس. يلا بس. هل انهم فضحنا؟ لا، ايه ثلاجة. لا. تستاهل كابتنيه ثلاجه. تبغى اذا علموني ادق عليه بس. بس يا حبيبي بس. يلا بعلم. احمد الو. يا ترى صوت طالع واحمد شو صوت مو بطالع. فيصل. هلا ومرحبا. احطوه ولا لا؟ اسمع سوي لك بلدين، واحد يصير واحد لا سويت بلدين بس ابدا في build. خلاص انا بقول لك انت خليك بس على الصوت عشان برضه تغير. اسمع بالعاد ترى بحط mute يا دقيقة. عيال. بالإياب كلام ثاني. اي لا صوت أيوة، طالع، أيوة. طالع. منور يا عبود 119 يا حبيب اخوك، خلاص شغلتنا. جاك بالله. اي والله. يا باك يا شباب. يا هلا. يا مرحبا. معليش كنت اكلم جوال وكذا. شو اسمه ارسنالي، في معجبين عندك في الشات، واحد يسلم عليك. حبيبي حبيبي. يستحي ويستحي ترى يعني ها؟ طيب، تمام. عيال يلا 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 تمام تمام مشكلة. حط الصاروخ احتياط ابو فلاطين. لا لا. عشان التكتيك بنضغط والله. لا ما يحتاج، ما يحتاج والله، ما يحتاج والله، ان شاء الله ما يحتاج ان شاء الله. طيب شوف شو اسمه الواتس على السريع بس. ايه شوفه، ما عليك ما عليك. يلا. مرة ازهل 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 ازهل. علي. يلا يلا يلا. يعني فيصل بال build الاساسي ها؟ اي لا لا build ك الاساسي على تكتيكنا القديم. okay. ايه واحد يا ارسنالي بيفتح معك سالفة، يقول انت تلعب من فيفا 22؟ من 15 انا العب. من 15 ما شاء الله تبارك. يسالك يقول انت مواليد كم؟ ما ادري هو بيزوجك بس ما ادري. نفس ايديه ترى هو ارسنالي. مواليد هدية. عمره 200 سنة. okay. ارسنالي سرق مني coins، بالله تسويها؟ لا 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 كتبها في ال pro. والله في تعليق يا ارسنالي لو صدق. يمكن، ليش لا. يلا نرسل لهم ابو شولي بيرسلون هم وش الوضع؟ والله ما ادري، خلينا بس يتجهزون هم ونبدا على طول. ما عليك. نعطيها وديه ونطلع في نص هذا. لا لا قاعد يجي. لا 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 خلينا نخش على الناس متحمسين للمباراة. بدل ما ننتظر كذا. خش خش ودي، خش ودي، روح. تبون روح دور ودي، بنحمي يا عيال. دقيقة 10 يا رجال ولا يلا يلا. اي ما في مشكلة، روح ودي. يلا لو جاء ودي. يلا. نطلع على طول ما يجهزون نطلع. لا يلا، يلا. اعطيتك ودي عشان انك كنت رايح. خلاص. الحين انت تعطينا. ما عندي. زبدة اخر حل ان ما نخلي الكابتنيه مع، يلا يلا عيال. يلا كنت مطفي صوتي، معلش يا. يلا ابحث ابحث ابحث. يلا يلا. هلا هلا ابو كيوي منور. يلا يا جماعة بس ننتظر ابو نايف يتجهز ونبدا المباراة. حاط السماعة كذا لانه عندي إيه. كذا تمام؟ سفرات. اتوقع كله تمام. يلا يا عيال خش خش مباراة، خلينا نجرب مستوانا. يلا. المهاجم طلع. طلعتني سفرات سفرات. Okay okay يلا يلا. طيب في ودية ولا ايش؟ ما فيصل؟ لان وشو؟ ودية جبت ولا ايش؟ جبت ما عندي group انا والله. يلا يلا. مروي بتمسك الظهير ولا خل ميس يقدم عادي بعدين يرجع ولا؟ انا خلاص. يلا عندك وديات ابو كويت؟ ايه كتبت بروح على تغير بلنتيات. يلا. طيب. لان في 5 6 في البث طلبوني shoot، عرفت؟ دام وديه فداك. يلا يلا يا عيال ابحثوا. يلا. يلا روح. عزيز حنا نسألهم. ما في، ما حد جاني. لا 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 ابحثوا ودية. اي ما اي okay. ما في احد. هو الساعة 2 اساسا توقف الوديات عشان السحور. Yep. عندنا جاي من قلب السحور. يلا يلا جاني فريق. يلا. القصر انت احمد ولا في بيت؟ ايه في القصر. Welcome welcome يوسف حبيب قلبي يا حبيبي انت. يلا عقبال ما اسوي معك مقطع تصير اللاعب برونزي وقيم طاقاتك. كيف مصوتين؟ بالله مصوتين لابو نايف اكثر مني؟ لا مستحيل. Okay يا شباب. ردنا في الملعب. Okay يا عيال okay، بالله ما تثقون فيا يا عيال. ابو نايف فريقه خارق معليش. Okay حتشوفون الفريق الخارق الصح. بروح عاد ارسل. ما جاء شيء. بعطيك لودي. ما جاني شيء. عندك بعلي. ما ارسل اصبروا. الحين بطولة ولا تسخين؟ تسخين تسخين الان. يلا. يا رب ابو نايف يبث. اي بث موجود موجود. حلو يبث ابو نايف له 11 دقيقة. حلو جالس يجهز الفريق. يعني خلاص بنلعب بعد شويتين. سؤالي موجود. وعلي قاعد يقاتل. قاعد اقاتل قاعد اقاتل. يلا يلا خلاص شباب ما عاد باقي الا القليل. ابو نايف جالس يجهز فريقه. خلاص بقى له الظهير ترى يتمركز. Yep. اتوقع ما يحتاج وديه خلاص. والله لا يا عيال عندي وديه ولا ايش؟ يمدي ما يمدي، ترى باقي عندهم ظهير بس. من اللي يتكلم ذا شايدين؟ كويت عزيز. ايش رايك يا مروحة؟ وشو؟ هل وان زيدان بيقود الطائرة نعم، الحربية؟ نعم. الله يستر. نهدى يا عيال، لودي لودي يا عيال في خلاص يلا نلعب. جهاز اتوقع يا ابو شو. جاهزين؟ والله؟ اتوقع جهاز، اي في البث عندهم خلاص اتوقع كملوا. يلا حلو حلو. يلا يلا خلاص ما يحتاج، ما نقابلهم ذول اللي ارسلوا وديه ترى، ها؟ خلاص خلاص لا تقبلون ودي، يلا يلا ممتاز. ممتاز مرة، جاهزين هم ها؟ حلو، بس باقي لهم ظهير يسار. طيب ابو شو. هلا حبيبي. شوف الواتس برسل لك ذا اللاعب. تمام. هيا هيا خليهم يرسلون ها. ويت عز اعذرني يا حبيبي اللي ذا عرفت؟ وشو؟ ايش فيصل؟ يا اخي ذا اسمك بالغلط. يلا يا شباب يلا يلا. يلا يلا. هاي بيرسلون احمد الحين؟ يلا بيرسلون. ايه احمد اصغر ال cam شوي عشان تشوفون وجه اللاعب، يعني لانه يا عيال ترى الكاميرا تمام تمام. اذا الكاميرا في وسط المباراة سيئة قولوا لي، بس الان مبدئيا الكاميرا تمام. يلا يلا يا عيال بيرسل صح يا احمد؟ خلاص بيرسل. يلا. عطني الكابتنية. ابشر بالسعد. خذ. يا مشرفين بالله يشوفوا حل الشات شوية يا عيال، ما تلاحظون بعض التعليقات الغريبة؟ يلا ممتاز ممتاز، السي عندي ممتاز. يلا اتوقع هم بيرسلوا صح؟ ايوه هو بيرسل. يلا يلا. يلا يلا. Vamos يا عيال، vamos ها؟ اسم الفريق يا عيال شو شرطتين؟ شو إيه. مسافتين FC. شو مسافتين FC. ابو نايف شو مسافتين بعدين FC. يلا. يلا يلا تمركزوا هم ها. يلا بسم الله. نفس ما قلنا عيال ها، نص ضغط والدنيا. البث نص. والله يا عيال لو في يدي جركل ان نلعب الان مباراة، بس انت عارف يعني تحضير ونجوم مجموعة وكذا. تمام. والله مفتقدينك يا جركل. هلا. وصلتك احمد ولا شوف شيك؟ تمام. وصلتك احمد الودية ولا غير السي على طول؟ ايوه جتني. يلا، يلا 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 يلا. يلا. يلا بسم الله بسم الله يا جماعة، تذكروا انه في جمهور واعلام، تمام؟ بنعطيهم اتحاد، ها؟ نعطيهم ابيض، اصفر. Okay؟ يلا. تذكروا انه في عندنا جمهور يتابعنا، في الاعلام حيتكلم علينا بعد المباراة، عندنا مدرب حيحاسبنا، عندنا مدير نادي حينقص رواتبنا. لا لا مو كذا، انا اذكر. يعطون اللونجات في العمق. سبق معنا ثلاثة، كلنا نسبق. يلا. تمام، يلا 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 يلا. يلا يا موها، يلا ما يلا يلا. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. اعزائي المشاهدين، حياكم الله في نهائي بطولة كأس اليوتيوب الرمضاني. اطلع. قفل اللعبة. اطلع اطلع اطلع. في اللعبة دق start، اطلع قصدي. اللي طلع ذا مخصوم، اكيد المدير النادي بيعاقبنا الان لانه ما ركب معنا الباص، الله يصلحه. يلا يلا، مو مشكلة. معلش يا ابو نايف، اعتذر منك، طلع عندنا المهاجم ما ركب معنا الباص، اعتذر منك، نرجع مرة ثانية. ابو شو صغر ال face cam، ابشر يا عيني ابشر، من الحين اصغر لك اياه. يلا تم. عندك يا مخرج. عندك يا مخرج. برو انت ماسك هنا قبل شوي، كيف طلع؟ لا لا. يلا يلا. هذه مشاكل حقين السوني يا اخي، اما ال PC ما يطح يطلعه. شو السالفة؟ لا لا، ما له علاقة، صح؟ عمر حتى عزيز. لا مخرج يا اخي، صغرتني مرة. اي ايوه بس لا، رجع رجع. ايوه كذا كذا، تشوفون عيال؟ يلا. تمام كذا تمام. هيا. لا لا، مو level 87 يا عيال، ترى 99 انا، بس طاقة لاعبي 87 لانه جناح. السي عند مين يا عيال؟ عندي؟ عندك. ممتاز، ننتظر ابو نايف يرسل. أحمد. لا لا خلاص، خلنا معك، خلنا معك. لا لا ما عليك، خلاص خلينا. ركنيات اعطوها واحد من الحين اللي بيرفع. يلا. ابشر، بوزع ركنيات. اول شيء انت بروح، ها قلت مو. عطها مروي مروي. ابشر ابشر. اللي هي ركنية مروي موها. احمد شلون أي واحد. رسمي. شلون لا، البلنتيات مهاجم، انحطت مهاجم. قبل الركنيات؟ واي. هذه ارميها لك يا فيصل، يلا ركلة الحرة البعيدة. عط ذا. وش والله بالبابا. رسي رسي رسي. رسي؟ رسي. وينه؟ وين مكانه؟ زي المهاجم. المهاجم، اي okay معليش. تكلم يا مروي، ايش فيك ساكت؟ يا عمي الصوت النت معطوب عندي، ما ادري إيش يلا فيه. يلا، ما عليه ما عليه. يلا انتظر ابو نايف يرجع يرسل لنا. ارسل ارسل، ها يلا يلا احمد. يلا يلا. شوف اذا ما وصلتك على طول غير السي، تلقاه معلق عندك. ها؟ يلا ما في مشكلة. يلا وصلتك؟ لا ما جاني شيء. يا عيال طلعنا ثاني عادي. غير السي. غير السي. اي غير، عطني ها. يا كابتن بالله لا تلعب شيء، ها؟ اي عادي، معنا صاحب البطولة. يلا ها عندك يا فيصل. ما وصلت. هات. ما وصلت. عطات حق الرياض. هات هات. هذا يطلب من الجبل. مو اعطيتها والله. ما جاتني. عندك يا مين مشعل. تكس. ما جتني. خلاص، طلع قاعدين يرسمونه مرة ثانية. نجدد ولا ما يحتاج؟ يا جدد هو اصلا قبل شوي صح؟ ايه. يتجدد. إيه خلاص. ما يحتاج، بس خله غير سي. ما يحتاج يا هلودي صح؟ Yep. اعطوا، خله يرسل احمد على طول، ها؟ يلا. يلا. احمد شوف بقول لك اول ما يرسلون، ها، وانت شيك على طول. يلا يلا يلا. غير. يلا. يلا ارسل. يا عيال تسمعون زين الحين؟ ارسلوا؟ ايه. ما جاني شيء. غير، إيه، غير، كويس، غير كويس. على طول. غير سي. تمام، بعطي اي واحد كذا عشوائي. ايه. ما جاء؟ سونت بعطيك، ما جاء. سونت بعطيك، شوف سونت. سونت. معلق ما صح؟ جاني. غير على طول. غير غير. يا ربي. جدد يا عيال. يا عيال جددوا جددوا. جاني جاني جاني، ادخل ادخل جاني. ادخل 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 ادخل، تعال تعال، يلا يلا اركب الباص اركب الباص، يلا يلا. بسم الله الرحمن الرحيم يا اخوان. طيب راحت ركنيات بلنتيات والاشياء ذي، يلا. ايش تسوي عاد؟ دور لودي يا عمري انت. يا عيني. تعال. ابشر فيه. ما ركب. حلو. Good good. ابو شو زي قبل شوي، تعال قرب بالنص ها عشان يصير فيصل اخير. طب اسمع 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 اسمع. مشعل. شو اطلع من المنطقة؟ اسمع اسمع. تقول؟ يمديك تجيبها اخير اخير على برا، يمديك؟ بس. يلا يلا يلا. اخير اخير على برا، واحد يجي عندي في النص ها، بنزلها يلا. يلا، 1 2 3. تعال فيصل ها. عندي. انزل عيال. يلا. جديدها. هي. جرها بعد. ما عليه ما عليه، حلوين حلوين يلا. اسمع اسمع، خلها فيصل عندي ها. يلا يلا. وين؟ اسمع، خلها قوس اول، بنزلها X عندك يا سونت ها، قايم اول. يلا يلا. يلا يلا. يلا. يلا، 1 2 3. ولا شيء. ولا شيء. قوس اول. انا على الاول ها. صح. عمري. وش خلك في العمق؟ switch انا وياك. يلا حلوة. يعني سونت. ولا شيء. صح. ظهر انت ارسنالي، ما عليه. فوق. انا موجود ما عليه ما موجود. عليه. عزيز، سهل، خلي وراك. ويلو بس. باجي على النص انا سونت ها. صح. خلاص. انا علي. عندك أحمد. عندها، خذها عندك يعني. بالي روح. يلا. كيف هذه؟ حلو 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 حلو. هذه احمد افضل يا لودي ها. الاحمد إيه. يلا يلا. ايه. خلك فيصل النص. X ننزل ها. ايه اول ذا ضغط جهه، اول ما يبني ضغط جهه، ضغط جهه. تعال تعال تحت. عندك ها؟ كملوا فوق كملوا فوق. صح. ايوه ضغط احمد. فيصل اخير ها. ايه. حلوة. هي هي. اركب. الله الله تكفى. oh my God يا الضغط يا عمري. يلا. نفسه نفسه ها عيال. يبني على طول، تعال ضغط جهه فوق فوق ها. تحت ميلوا. تعال تعال، كويت كويت كويت، تعال تعال لنا. كمل ارسنالي عاد ما عليه. مش على لعبك. يلا يلا عيال. سهل سهل. يا عمري عيال. انا النص ارسنالي. عمري لو. لعيب مجنون. لودي. لعيب جهه فاضي. خلاص. مو قاعد يضغطونها عيال، نبني عادي. تعال لي. بس عمري. بطلع بسرعة. انطلق في واحدة عيال. روح. رحت انطلقت انطلقت. حلوة ذي. انا وراك بعد. جاء الحارس معه. تعال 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 تعال. ها. ايوه. لا لا. ما عليه ما عليه، ما هو ما عليه. جيبها جيبها. صح صح صح. عندك احمد. لعيب. فيصل. اطلع اطلع من ورا، اطلع اطلع من ورا، اطلع اطلع. ما يباد. زيد زيد خطوة عيال. ضغط ضغط جهة، تعال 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 عيال. صح. عندي قوس ها. انتر ميل. نزلها. نزل لي ها. يا عمري يا شيخ. صح. يلا. يا ربي يا ربي. عيال زود X عادي في المنطقة ها. يا عيال تبون في النص قوية، الحارس ما يقدر أتوقع. يلا يلا. يلا يلا ارفع يلا. يلا، 1 2 3. ما يصير في النص ها، لا تجيني. يلا. هي. هي ارسنالي. اخ. زيها ترى عادي والله. again again. يلا يلا. بسحب ها ورا. 2. لودي خذ خطوة بس. انزل. برجع برجع. ها. طرف ها. عندك احمد يا عمري. وراك انا وراك انا. خذها عندك. ارسنالي اخير ها. عادي عيال عادي. هد هد ضغط، لا تضغطون، ما عليه ما عليه. خلوا خلوا. صح. تعالوا صح. تعالوا ملعبهم، تعالوا ها، ما تعالوا يطلع. تعالوا ملعبهم، تعالوا ملعبهم. طويل عندك سونت ها. اي. اي good good احمد، احمد لا يستلم اللي عندك ها. اي خلاص. عندهم عيال. حقك ها. يا عمري. صح. لعيب يا مو. عاتت مو. هنا هنا هنا. لودي. صوت عندي تقطع المرة. مروي واحمد حاولوا تستلمون عيال. اي تعال. سلموهم سلموهم يا خلينا نلعب على الخطوط شوية، ما يبغون يضغطون، تعال، سلموهم تعال. عاد إيه. دخل باحمد. حلو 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 الركنيه يلا. يلا. كيف يا عيال؟ مروي خليها قائمة اول انزلها على ورا. يلا يلا. يلا يلا. بنزلها في النص ها، عندك يا فيصل. يلا يلا، ما راح اتحرك. يلا، واحد اثنين ثلاثة. حلوة. بضرب بضرب. هي؟ احمد هي يلا. هي وشو؟ كيف؟ الله، يلا يلا. فوق. حلوة. يا ولد ذي، تكفى فيصل، يا ولد، يا ولدي، ايش ذا؟ اسمع، اول ضربة، اول ضربة غيرها وارجع، ها؟ غيرها، طيب، غيرها يلا. وارجع، سريعة جيبها، ها؟ رجعها لي يا اموها. اول ضربة ما عليك عندي. يلا عندك، يلا عندك. يلا. يلا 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 يلا. يا عيني، لعيب لعيب يا شيخ، لعيب لعيب. let's go يا ارسنالي، let's go. ممتازين يا عيال. نفس عيال، ها، على الكون، على الكون. نفسه، هدوا هدوا هدوا، ميلوا ميلوا اللي فوق، ميلوا على تحت، ها؟ بس بس بس، سهلة عندك ابو يعقوب. بس. يا عمري. عمري. اسقط اسقط لبرو. ابو علي تعال خط، ها؟ اي نبني. ارسنال يستلم، بجيك اجري، ها؟ وراي ابو علي. يلا يلا. إيه؟ عندي عندي بس المرتاح. زيها. مروي يا عمري يا عيال. لا. ولا شيء. ولا شيء، ولا شيء. سهلة سهلة. بس يا عمري يا عيال انتم. كملوا دي ما راح يجي. اي. ايوه. شل شل. شوف النص. المرتاح. صح. شو شو. احمد تدخل. عيب احمد، عكسي عكسي. ده حرام حرام، قهر. والله دفيتك يا فيصل. فاكين والله فاكين واضحة. طرف، يمدينا نطلع قد كورة قد عليكم يعني، ها؟ ما يضغطون. يعني اذا إيه، بنا ضغط جودي، جهة على طول، ها؟ جودي. بس الحين ضغط جهة، تعالوا تعالوا فوق. اخر تحت يا دقيقة. ضيقوا بس العمق. كمل كمل، ما عليه يا عمري يا الضغط. احمر. إيه، أحمر. استاذي. لا. اخيرا ترى، ها؟ لا نطول فيها. باقي دقيقة، ها؟ فيصل عطني بنفذها من الاولى. يلا اعطيك عندك. وين لودي؟ يمدي اخير على يكسر. خير، بحاول اخليها اخير. يلا. اي بحاول اخليها، المشكلة ما في. اي باقي دقيقة ترى، يمدي. يلا. ابو شو، ابو شو، تعال فوق، ابو شو تعال فوق. يلا، واحد عشان تجيك اثنين، فيصل ثلاثة. اخير. تنزل تنزل، لك لك مروي. هي ابو شو. آه. قهر، عكستها، حرام يا رجل. ما عليه، ما عليه، ما عليه، ما عليه. تجي غيرها. نفسه نفسه اول، ها؟ اغير اغير إيه، نرجع غير ولا؟ وارجع اول. يلا يلا يلا، مو عندك رجع. يلا عندك. يلا. يا عيني يا ارسنالي، يا عيني يا عيني. let's go let's go. والله شغل راسيات يا اوف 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 اوف، رغم انه في ثلاث لاعبين قدامه. يا عيال بيلعبون لوب، بيلعبون شكرا لوب. شكرا ارسنال، بس شكرا. بس بس. good good. شكرا ارسنالي. لكن سنترهم نسي يحط الاريال الذهبي. يا ترى لسه، ها؟ يمكن الاياب نحتاج عيال صوت. لسه لسه عيال. اي هدي. يا عيال. عيال لا نضغط بزيادة، ها؟ زي ما احنا والله، يمدينا نسجل أكثر. ابو شو كلمة ما بين الشوطين. والله انكم وحوش يا عيال. let's go. عيال تكفون، ابغى ازعر بسجل. عادي عليه. والله. عادي عليه هدف. يا اخوان في قوانين البطولة. مع الاحتفالية. قوانين البطولة الاحترام المتبادل. ايش تقصد يا ارسنالي؟ طول ابو شو 183 او شيء يمكن. عادي عادي. لا عادي. يلا let's go let's go، يلا. يلا يلا يا عيال يلا. يلا عيال ما نرحم. انزل انزل قصار، انزل قصار، انا بوقف للثانية. انزل احمد زي كذا، انزل انزل احمد، اضغط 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 فوق. المحور عندي هنا مشعل، ها؟ خلك ارتكاز. خلاص يا عيال نرجع طبيعي. عندك الخير ابو يعقوب، انا قوس. يا عمري يا ابو عمري، يعقوب، عمري. يا عمري يا ابو يعقوب. عزيز دائما نبني- الخط، نبني ها؟ عيال. لا يروح الخط. يلا يلا. انا مرتاح، ها؟ صح، صح. في فيصل طويل تحت، ها؟ اذا ان شاء الله. ايه اذا مرة العبوها لي. حلو، نزل. يا شو؟ سهلة. لعيب. حلو عندك أحمد. عندك برضه. صح. ولا شيء. صح. تعال تعال فيصل خط ها. بجيك خط ها، اصبر اصبر. لعبها على طول على طول ها. احمد يمكن تجيك ترى. يلا. جاتك. لا، جاتني أنا. ما عليه. أنا بعد. توقعت بيجليها center. ما يمدي ضغط، ما يمدي. لودي هدي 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 بعيد انا. بس صح. يا عمري. رجال ارسنالي. واضح. صح. غطينا مشعل على تحت ها. خلاص، صح بس. صح. ما عليه. ما عليه. تعال لي جيم. صح. مروي. ها. يوه. صح. يا لعيب. تعال كويت. فيصل. عندي استلم لودي ها. اي. تعال. اشوفك عزب سياح مسبك. ما عليه، ما عليه. شوف فيصل بجري له ها. صوت. كويت. حلو حلو. يعني عندي ها. كمل ظهره. سبك. كمل أحمد، ها. صح. عيني. شو؟ نص. فيصل. حلو. لعيب. صح. اضغط حقك يا عيني. يا عمري. كمان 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 كمان. يا رجل. كمل مشعل. انا كمل يسار مشعل. مو، ها؟ اي. يلا. لودي واحد لودي يغلط. لودي. صح. انزين. تعال مشعل. فيصل. يا عيال هنا زود X هدي فيصل ها. حلو حلو. اسمع اتوقع قفطوها الحين ولا تبون نفسها؟ يا رجال. خلها نفسه. قوس خير يا قوس خير قوس بنزل. اخير ما حد مغطي ترى. يلا ابو أحمد شهاب شوف. لا خير. انا بروح لا بنزل. او شو روح على القلب ثاني خليني انزلها لك. اي خش خش خش. يلا 1 2 3. يلا. يلا تنزل لك أحمد. تكفى يا ربي. حكومة شكرا على الاشتراك. نهدى نهدى هم اكثر عيال ها. طويل يا عيال، خير طويل. في اخير طويل ها. روح لودي روح له. يا عم. صح عليك وحش. رجال مين. صح اخير عندي عيال ها. ابو شو روح روح قدام مرة قدام. انا باخذ قائمة اول، يلا، قوس خير. اول قوس اول. فيصل وينك؟ فيصل تعال تعال. فيصل اخير اخير فيصل. شكله فصل عليه. فيصل أول فيصل عندي، فيصل. ها؟ اي فصل. ايه فصل فصل. هو اخير خلاص. يلا يلا. اول عندي ها. انا بروح القوس. يلا طلع انا طرف ها. ابى اخش جوا. اكمل لك خط. صح. ما عليه. ليه يا عيال ها؟ X X. اي ناقصين يا عيال هدي. جيتك بيعقوب. لو ترى يمدي اروح في النص. يلا من السونت من سونت. يلا. صح. يا عمري. عمري أبي. صح حسن عالي. يا عيني. انتبهوا يا عيال فيصل. يا عيال لا تطلعون لا تطلعون. شوي. سعود خلك اخير خلك اخير. حلوة. اجين. خير خير يا عيال. يا عمري موها. نطلع موها في الارض عادي ها. ارسنالي. مو انا بروح يسار خليك. خطك ها. ما حد عندي. اذا جاتك بروح لك ها. اجين كويت. يا عيال عاد ترى طويل الفيصل ها اللاعب. اذا مر بس هم ما يضغطون عادي. شانت. لودي. مو ها. مروي اذا أسمعك جاتني يا خيط ها. سونت، قطع. بين بعض نطلع بسيطة بس بين بعض عادي. اجين مو ها. مروي لا، خيط. روح. كذا بيننا. يلا روح. مروي نزلها. عندي ها انا فاضي. لعيب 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 ما يحتاج. خلص. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. يا عيال ترى ناقصين انتبه. Let's go. Let's go. الو يا عمري يا عز. صح صح صح. صح. ما في صوت؟ لا مستحيل يا عيال، لا تطقطقون. اول عندي. يا. في جو سوا يا اخوان. انا رايح. صالح انت. إيه. ايه خلاص تمام. انا فوق يا عيال ها؟ هل نزلوا اللعب تحت شوي وبدري انا من مرة. العب لي انا فاضي العب. خلاص. مروي إيه ولا شيء. ولا شيء ولا شيء. ممتاز. حلو. صح عزيز. دم. مروي تعال النص، ايه تعال النص، ايه. لعيب. مش عزيز، زي ها؟ كذا مروي ها. يا عيني. نزلت. حلوة. تكفى. يلا يلا. عندك power يا مروي. لا لو عندي شيء. ما نضغط يا عيال، ناقصين احنا. جيبه. okay. سهل سهل يا عيال. ايوه. خير. اخير. يرفع. yep. باقي دقيقة. شيله ها. ورا عندي. لا شيء. صح يا مجنون. بروح انا بس صح. صح والله وحوش يا عيال. والله قريتها. غالي كيف يركب كذا؟ تعب وهو يركب. يلا. يا عيال فيصل وين راح؟ دقيقة نشوف. ثلاثة. استاذ احمد. تفضل. الف مبروك كابتن احمد، اداء قوي مع العناصر الجديدة، وش حاب تقول لجماهير شو اف سي التي حضرت دعمك؟ والله ما اقول لهم الا انه هذه تقريبا 70%، باقي لنا فقط 30% في المباراة القادمة. اعتقد انه فريق ابو نايف فريق يحترم وله كل التقدير، ولكن ما اشوف اي فرصة، ما احسست باي خطورة طوال ال90 دقيقة في مباراة الذهاب. هنا تفضل. هل راح يستمر هذا الاداء في المباراة القادمة؟ بكل تاكيد، بلا شك حيستمر، وممكن حتى نضاعف النتيجة. اي نعم، يعطيك العافية. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا جماعة، ما شاء الله ما شاء الله، وحوش وحوش والله، وحوش والله، صفقة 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 والله، وحوش والله، وحوش والله، وحوش. يا سلام يا سلام يا سلام. دائما نقول يا جماعة الخير، دائما أقول لكم كمدرب العامل النفسي مهم، فأنتم دخلتوا ما شاء الله تبارك الله في عامل نفسي أسطوري، ما نسيتوا التكتيك، ما نسيتوا الماشيين عليه، أنتم لاعبين كبار محترفين، أنتم ما وصلتوا المكان هذا إلى النهائي إلا أنكم محترفين. نعم بلا شك. دائما نقول يا احمد، دائما نقول يا احمد انه في غرفة الملابس انه لازم تتفاهم مع اللاعب اللي جنبك ومع اللاعب اللي جنبك واللاعب الاخر واللاعب الاخر، 11 لاعب بالملعب لازم يكونون بينهم تناغم. صحيح. فانتم اثبتوا انه ما بينكم تناغم وبس، انتم يا حبيبي تلعبون من سنة جدي، من عام 2000 تلعبون مع بعض، من عام 1000 يعني. مع انه المهم. في ناس مولودين بعد 2000، بس يلا روح، معك صحيح، معك صحيح. حبيبي يا استاذ احمد، والله شكرا لك. لا هدفك صراحة حمستني، يعني ما شفتني انت، بس ليتك يلا. جيت لمي. يا حبيبي. كان يعني احتفلنا مع بعض. لا تنسى مدربك، تكفى. ابد ابد ابد، نروح الباص الحين ندرب ولا؟ اصبر شوي، اصبر، في حاجة لازم نقولها مهمة جدا. تفضل. يا جماعة، لا زال عندنا اياب، لا زال عندنا اياب، لا زال انه فيه الفريق حق ابو نايف دائما يرجع، دائما يرجع. انا ما اقول لك خاف، انا اقول لك استعد. صحيح. استعد يا ولد، ولد ناظر فيني وانا اكلمك يا ولد، مو بنت يا عم. مو بنت. ناظر فيني. يلا يا عيال، يلا يا عيال، يلا يلا يا عيال، يلا يلا، let's go. يلا، let's go. جرينتا. ايوه، خليني اجهز الجزمة بس. يلا يلا يلا، let's go. Back يا عيال. هيا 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 هيا، تمركز تمركز، يلا يلا. يلا تمركز يا عيال، يلا. التشكيلة عند مين؟ عندك لودي. عدل عدل. لودي. هيا شوف هيا. يلا يا عيال، جاهز جاهز. ضبط على لودي يا عيال على السريع بس. ضبطوا التشكيلة يا عيال. ابشر ابشر، روح يسار ابو شو. يلا. يا عيال تسمعون فيصل؟ ايه نسمع ايه. لودي. الو. الو لودي. صوتك يقطع مرة عندي، مرة. اطلع اطلع وادخل من الديسكورد. والله ما ادري ايش السالفة. اطلع وادخل من الديسكورد. اتوقع لو خرج ما يقدر يرجع. طب لودي اسمعنا من الجوال، اطلع وتسمعنا من الجوال. حبيبي حبيبي جركل حبيبي. طيب يلا بيرسلوني يا احمد. صح، كان نسيت التنسيق انا، راح عن بالي. ايه انا احنا بنرسل، يلا برسل انا ولا السي عند مين؟ السي عندي، تبي ترسل ولا ارسل انا؟ خلاص ارسل ارسل ارسل، يلا روح. لا الكابتنية على يدك ابو شو، ترى لا إيه. بعطيك. حبيبي حبيبي والله. حبيبي. هات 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 هات، بسم الله. ركنيات لمين قلتوا لي؟ اللي يعجبك. راسي. تمام خلاص روسي، تمام. يلا. خلاص اعطيتك يا فيصل الركلات الحرة البعيدة. احسن. الله يرفع قدرك يا اخي، انت اللي يعجبني فيك كريم يا احمد. يا حبيبي يا حبيبي. طيب نضغط start. لا لا لا، الو cancel، ممكن cancel. ايه لو نحط مباراة اليودية، بعدين نضغط start. يلا يا موها يلا. يا ولد. الواحد كلمني. موجود. عليك. شو السالفة؟ وش السالفة ابو شو؟ علق. Friendly و امه. والله. طب اسمع، غير السي. اصبر اصبر، بغير السي. ايش فيه؟ كم ايجاد خصم مين هذولي؟ قفل اللعبة قفل اللعبة، ايش قاعد تسوي انت؟ ما ادري يا اخي، بحثت انا. قفل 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 اللعبة، قفل اللعبة. الحين انتم في التشكيلة صح؟ لا دخلنا معاهم. دخلتوا معاهم؟ انا قفلت اللعبة. Okay. انا قفلت بعد. شوف ابو شو الواتس، عرفت هذا؟ اخر رسالة. هلا. يلا تم يلا. X يا امير. اسال. خلاص تم. كيف X؟ اطلع يا عزيز. يلا يا شباب، يلا يا شباب، يلا. البداية يا اخي. سخن. يلا حبيبي يا واكد، ربي يسعدك ويخليك. والله مفتقدينك يا ابو هزه، مفتقدين تعليقاتك. يلا يلا معليش يا جماعة، يلا بننزل. شباب ال C عندك يا فيصل، تمام؟ ال C يا شيخ لايق عليك يا اسطورة يا كبير يا مجنون يا فنان. والله يا اخي تكفى. يلا الذهاب انتهى 3-1 لفريق شو FC او احمد شو يا جماعة. 3-0. 3-1. انصف مدافعينك يا ابو. لا معليش معليش معليش، الله الله يا اخي. اعطيتني ال C انت طيب؟ اي لا ال C okay دقيقة اصبر، انا عبالي ال C معاك والله، انا مرة دايخ اتوقع مع البث ومع الشات والاضاءات قدامي، بس ما عليكم ما عليكم، الاداء اهم شيء في داخل الملعب. يلا طيب راح اعطيك يا احمد شو الركلات الحرة البعيدة، تستاهلها. لا يا كلب لا. اي والله اي بس خلاص بس خلاص تم. مروي باسمي واسم الشات كامل كلنا نحبك يا ابو شو، يسعدك ربي دنيا واخره، ربي يسعدك يا AV stylish، ورب انك هنا جوا في القلب. خلاص ارسل لهم 100 فيصل، روح عندك الموضوع، يلا ينتظرون الرياجيل. يلا طيب L double O صح؟ ايه double O V U Z. Yep. Okay يلا قول يقبل. ها قبل يلا يلا ابو نايف معليش الانتظار. ما قبل الحين ترى ما جاته. ما جاته؟ يغير C، يغير C. لا لا يغير خلاص. اذا ما جاته غير كابتنيه. ها؟ خله يرسل، خله يرسل يا احمد عادي. خلي ال host عندهم راضين، خله يرسل، خله يرسل. هذه المشاكل سبحان الله ما صارت الا اليوم. لا اله الا الله. ابو نايف خلاص ارسل لنا انت، ايش رايك؟ لانه معلق عندنا. يلا تمركز يا عيال. يلا يا حبيب قلبي حكومة ربي يسعدك. نذكر يا اخوان، نذكر بهذا شيء مرة مهم. افضل server ديسكورد حق بطولات لل pro club شو FC يا اخوان. شو FC هذا الديسكورد خاص بالبطولات لل pro club، خاص لل pro club بصفة عامة. تبغى تلعب تقسيمة، تبغى تنضم لفريق، تبغى تجيب فريقك وتجي تلعب معانا، اللي يناسبك افضل شيء. تعال معانا ويمين بالله تتمتع، نغرقك بطولات الى هنا، ويشي على 5000 ويشي 10000 اللي تبغى. يلا يلا خليه يرسل. يلا ارسل ابو نايف. الذهاب انتهى يا جماعة 3-0. ابو شو هلا وين نقدر نشوف المباريات؟ هنا عندي في البث، هذا بث مباشر. الو احنا على الهواء. طيب عطني يلا ارسل يا ديموها. عندي ارسل لهم. ارسل لهم، ايوه ارسل لهم. طيب دقيقة. مالك؟ علق ترى يا فيصل. دقيقة. لا يكون يحتاج لوبي يا عيال. لا تسوي جد. طيب ارسلت له، خليه يقبل، اذا ما جاء خليه يجدد لوبي. ها يلا. ترى ابو نايف ارسلنا. ما جات. لا. خليه يجدد لوبي هو يا ابو شوقي. جددوا قبل شوي ترى، هم جددوا. خلوا يجددون ثاني. يا اخي غير شيء. ابو نايف. اسمع. خلينا نجدد، خليه هم يرسل هو. يجددون. يا اخي معلق من عندهم، حتى شوف رسمة السوني اللي تكون في الشاشة مب عندهم، معلق اللوبي عندهم. خله يجدد. خله يجدد احمد، شوف معلق، احنا جنب اسمائنا في رسمة السوني. يلا يلا اطلعوا يا عيال كلكم، خلني اطلع اخر واحد. اطلعوا كلكم، خلني اطلع اخر واحد انا. اطلعوا كلكم. ايوه. اطلع فيصل. يلا. اطلع هافرز. تمام. ثواني. يلا. 1 2 3 خشوا. يلا خلاص، اتوقع انه الان بيضبط باذن الله. باذن الله. يلا. هيا. يبينا نرسل ولا هو يرسل احمد؟ ولا ما تفرق معه؟ ما تفرق. عطني الكابتنية الحين وصدقني بتضبط الان. هات. طيب انت مركز عشان اعطيك. يلا. انت غير الخطة. طيب غير الخطة بس. وين الخطة هذه؟ يلا. خش يا رسي. مركز. خش مروحة. يلا. الحين المفترض اضغط start وحط اسمه صح؟ ايه. لا، راح يا اخي شوف يقول لي ابحث، ليش يبحث؟ يبحث عن ايش؟ غير، روح من الاعدادات غير. مكتوب كانت مباراة ودية وبعدين تغيرت. طيب يلا. ايوه. ال O ال double O صح؟ double O V U Z. في بحط في كذا على طول، ما في الا هم. ايوه. okay يلا. خليه يقبل. ارسلت. وصلتها. يلا يا عيال. جاه. يلا يا رجال، يلا. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. الخطاب حق الاياب يا ابو شو. يلا. يلا يا اخوان. دقيقة. بس اتحاد. ايوه. يلا. يا اخوان، واثق فيك. خلاص اول عندي. الاول عندي. ها. يلا. قدام مرة. ارسنالي نص. ها مش ساعد بس ارسنالي على العمق شوي، بقي عندنا. يلا يا لعيب. يلا مرتدتنا. ابو شو. حلوة. يا عمري. يا عمري. اثق. يمين بالله اني ولد ساطي. مشعل. يا عمري يا مرتد. let's go. والله التمركز. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني. let's go let's go let's go. الباص نايم. لا شوف الباص، اقسم بالله لولاه ما سجلت. المعذره ترى الحماس ادرينالين عالي، عرفت؟ لا والله ان اقسم يا شيخ خرع الهدف وهدف عندك. ها يلا. يا عمري. يلا. يا عمري عيال، اللي شايل بس العمق. سهلة. بس. يا عمري. بس لنا. عندك ارسنال، تعال أبو فيصل. يعقوب. اصبر ها عندي عيال، بس ملوا العمق. انا وراك. okay. ارميها ما عليك. دود اهدى شوي حبيبي. لك. عليك عندي صاروخ. اهدى. قوس عندي عادي. خير. سهلة. اهدى. ابني ها. انزل بينهم سانت. انزل لبرو. يلا وسعوا الملعب يا لي، وسعوا. ما عليه. يلا خلوا اللعب عند فيصل. ها okay. رجال يا ارسنالي. صح. فوق يا عيال، بيوطون. يا عيال نازلين ترى. ها. ايه العب انت. فيصل اخير. okay. انا تحت. ها ايوه. فيصل اتوقع المهاجم الطويل على الاخير. ها ايه. واقف له انا. شيل لعيب يا حارس. باقي. ما انتهت. مشلون. رجال. عمري حافظ. اي. يا عيال ركز. يا عيال نصحى يا عيال، نصحى. لازم لازم يا زيادة إخوان، شوي يا يا عيال إخوان. هنا. لا، الاولى يا عيال لا تنزل، حاولوا. نزلت ضيق النص شوي. طبعا عيال المحاور بالله ملوا معنا بس شوي كذا. ايه بس طيح هاي. خايف يسحبني. شيل. لا، لسه ما انتهت، اخير انتبهوا. بس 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 بس، بس. فوق نعم. فوق يا عيال، فوق فوق فوق. يلا يلا، انا على الطرف. ها جيبها على طول، جيبها ميش تحت. يمدي يمدي يمدي. عندي. فيصل ها، وراك كمل أنا. مروي، كمل كمل كمل. كيف مسكها لاعبي؟ اللي تشوفه يحب. ما عليه ما عليه. يمين عندي ها. X عندي، X عندي. شوف في النص ها. إيه، خله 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 خلو خلو، لا تضغطون ها، خلو خلو. ميل ميل عليه احمد، ميل عليه. ايه عندك احمد ها. يا لودي لا توسع الملعب، لودي خله شايفك ها. ايه لا توسع الملعب، خله. سهلة. سهلة. اي. بخش جوا ها. علي انا معك. يا مجنون. يا قوي يا فنان يا لطيف يا يلا لطيف. يا عيال، اللي ما سجل يسجل. يا عيال نبغى يلا ثمانية. يلا يلا يلا، نزيد نزيد يا عيال، نزيد نزيد، ما تكفي خمسة والله. على الكول عيال ها. لودي لا تضغط كذا، ما عليه يا عمري يا ابو يعقوب. بس شكرا. بس صح عليك. دقيقة الخط تعال. فيصل. يا عمري خلاص، يا عمري مشعل. اجين ولا مرة واحدة بس. كمل كمل، ضغط عكسي كمل. ايوه. يا ايوه. عمري. ها حكم. هاي. انزل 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 يا عيال، انزل انزل، اضغطوا اضغط اضغط جهة، ما عليكم. لودي انتبه. بس. ايه. محمد. عمري يا عيال. معك معك. جتني اصابه. عادي. مساحة ضيقة عادي العب ها. عليك. يا عمري مروي، يا عمري يا عيال. دف. هو ما يشوف الملعب ترى زين، ترى ما عليك. ايه. يا عمري ضغط عكسي عكسي، كملوا كملوا. خلاص خلاص يا عيال، خلاص ما عليه. فيك خلاص، مرة؟ خلهم يلعبون، خلهم يلعبون في ملعبهم. رحت شوي بس ورا. انزل انزل لودي ها، لا يدخلون ملعبنا اهم شيء. ملعبهم ملعبهم ايه. يا عيني يا لودي. يا حكم. حكم. خطوة عيال. صح. يا عمري يا عيال. دودي بعض الحين انا بجي ها. فيصل قلب تمام. عندك. عطني صوت بس عشان ارجع. انت زي عندي عندي. افا. اوفر ها. صح. الحين. فنان. تعلي ها، تعلي شوف انا. فيصل اطلب. في عندي ما يمدي، المشكلة ما بنزل على احد عرفت. كمل كمل فيها لودي. لودي لودي هدي هدي اسلم، لودي. اسلم. ما حد يضغط عليك مرة. عندك صالح. بس يا حبيبي. سلام. فيصل اذا جتك ارميلي وراك ها. ليش رجعت انا؟ ولا شيء يا احمد، ولا شيء. جيبها. ما عليك، ما عليك. قد عليكم. انا معك صح. شوي. تعال انا معك. هادي ها. وانت؟ سرع سرعوا الباص يا عيال بالله سرعوه. روح روح استلم لودي. سرعوا سرعوا الباص ها. عندك عندك مروي. تنزل. خلاص طلعنا يا عيال جود. موها. صح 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 صح. صح. اضغط على ال center فيصل. صح صح. اي لا لا لا، لا تضغطون يا عيال زي كذا، لا تضغطون ابدا. عندي لك مشعل. انت ثاني. جيم سنت. صح. لا. سهلة سهلة سهلة. حلو. ليش حكم؟ انا اسهل فيصل ما دي عليه. ها. خير خير يا عيال. صالح عندك الاخير، انا في النص. تمام زين. تمام. صح. تحت تحت عندي لودي. ترى يمكن شوت ها. الحيط. انتبه لل rebound. غالبا بيشوت ميش ميش ترى إيه، بيشوت. ابو نايف. وش آه، ذا؟ صح صح توين. تعال تعال ميلوا ميلوا عيال اللي تحت ميلوا ها. اح. وش ذا؟ ولا شيء ولا شيء ولا شيء ولا شيء ولا شيء ولا شيء. قدامه كيف؟ oh my God. يلا ما عليه ما عليه ما عليه. 5-5-1، ما عليه. ارسنال نفسه. تنزل لك بروي؟ جيبها فيصل. لا، لا، عندي ياخذ المشي. مشعل عندك. بروح موسع انا. انا وراه. وقف لك برا. لعيب. حلوة. احمد. لا اكس كان قهر. صح حلوة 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 كذا. عوض عوض يا مريم. بيلعبها طويل ها. ايه انت ابو عيال. بيشدها. عادي عادي يا عادي، موسعين الملعب ما عندهم حل. ايوه صح قفل. باقي دقيقة ونص يعني. تعالوا عبوا العمق عبوا العمق عيال ها. فيصل شوف ال CDM اي هنا واحد زاد طويل. يلا يلا يلا، عندي طويل احمد عندك ها. تعال امسك ذا احمد. بس. شيل. يا عمري. صعب ارتقي عليه بس بحاول. حاول قلت ايش. فيصل. يلا يا احمد. تكفى يا لاعبي. اثق. الله. والله ما عليك ما عليك ما عليك. طبيعي صوت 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 عيال. صوت صوت عط مروي. اسمع اسمع سونت روح سونت روح قديم قديم قريب وش روح قريب ورا ورا ها. مشعل ورا عندك ورا ورا عندك عندك. يلا. الله يكسرك. يا ولد. قلبي الشوطه. بلنتي. بلنتي. يلا يلا عيال خمسة ما تكفي ها. نعم. والله ما تكفي. يا ترى كرة القدم ما فيها مستحيل، تكفون يا نركز. يلا ما نضمن للحين. لا ترى ضغطنا ماشي ال game، يبي لنا نضغط شوي. بس يا طماع. يلا يلا يلا. نزيد. انزلوا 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 قصار احمد ومروي انزلوا انزلوا. انزلوا على طول ها، بوقف للثاني انا. عندك مروي؟ خلاص. ما لعبوا العمق. عندك فيصل خلاص انزل زي ال center. اي ما يدري ضغط. مسلم. صح. بس. يا عمري مو ما يمدي ورا عادي ها. حبيبي يا عزيز. انا في النص فاضي ترى. يا عمري يا شيخ. انت عزيز أنا على خير. offside. يا منك يا حبيبي. من هو؟ اللي قبلك. اذا بنا عيال انزلوا ضغط على طول ها. انزل انزل ضغط ما عليه، انزل انزل. صح. إيه إيه. رجال. كمل. ايش هذا؟ ما عليه. سابقه. جيب جيب. ولا شيء. خير خير. سهلة. بس بحاول. رجال لودي. قلت شو ها؟ ما عليه ما عليه. صح لنا. لنا. اكس اكس يا عيال. شوف يمديك على طول. صعب صعب. بروح اجيك بروح اجيك. center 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 كويس. كمل كمل بروي مكاني باخذ انا الارتكاز. يا عمري يا سونت. انا في النص. لعيب يا سونت. وراك انا. يلا فيصل تكفى. يا روح روح لودي انا اغطيك روح. حرام حرام. بس انزل انزل عليه. انا رايح له. العمق العمق فاضي عيال. عندك عندك. صح يا مجنون. العمق فاضي. تكفى احمد. ظهرك لودي. عليك. يا عمري كمل كمل نفسه نفسه لا يدور ها. صح. الاولى فيصل ما فيه طويل، روح. تعال. تكفى. قريبة ما عليه. نهدى نهدى يا عيال ها. هم اللي قاعد يضغطون. انزل عليه عزيز. ميلوا ميلوا من فوق يا عيال. عبوا العمق بس. good خلاص خلاص سهلة. ابني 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 ميش محتاج الكورة. يا انا انزل لكم ترى في النص ها. اي محتاج الكورة. بس زيد شوي على قدام مروي خل محاورنا يستلمون. شوف فيصل. يمدي تطلع من اللعب. صح صح. مروي. مروي وقف لك انا ها. ياي بس. يوه. فنان. كمل فيصل. والله زدتها بس شوف كيف لعبي عندك. عندك احمد. عكسي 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 عكسي. زميلك. زميلي هنا. صح. ما عليه ما عليه. كمل مشعل. شنو قوس؟ شنو قوس؟ تعال. طالعي. والله. والله دفع. لعيب عكسي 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 عكسي. صح. خل انا في ظهرك انا في ظهرك انا في ظهرك هد هد. يا لعيب. أنا معك. شكرا. صح. تطلع تطلع باص سريع عيال ها من الارض يمدي يمدي. قربوا قربوا مساحة ضيقة. ثلاثنا بس مركزه good. تعال تعال. لا. رجال مشعل. واحد طويل عادل فيصل. ايه عندي تنزل. شكرا فيصل. اطل فيصل ولا شوي. سجل لي جول. هذا الشيء ما لعب. نص نص. رجال ارسنال. مشعل. برا. سلام. يلعب المثلث. رجال يصنت. سلكت نظفوا عيال بتسلك. صح مجنون. يلا. نظف نظف عادي ها. هو. غلا ما بغيت. ولا عندي ها. يلا قوس اول عندي. انا فوق ها. لودي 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 تعال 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 لودي. ها. ول شوفني تحت. بيدك بيدك تحت ميش بيدك تحت ميش. لا ليش جاتني؟ خذها. مروي. يا حكم بس ضربه خفيفة. نزيد الضغط عيال ها. نزيد الضغط عادي 10 دقائق. العبوا العبوا. اي زيد زيد الضغط ها. خطوة على قدام. روح روح. عليه. اطلع اطلع من ورا عيال. بس هنا. يا سهل سهل سهل. يرفع. يا ارسنال. يلعب عمق ها. صح. اسلم. حكم كورة. يلا يا ميش. بيشوت بيشوت. يا عيال عبوا ابو نايف يا عيال ابو نايف بيشوت هو ملك فاولات. غطي الباب معك يا حارس. غط غط. نقز الحيطة فيصل. لا خله خله خله. احمد نقز الحيطة ها. okay okay okay. الله بيمغطه بس يلا. اوه. اسلم. نبني نبني عيال نبني عيال. مهاجمين استلموا احمد استلم عليها ها. يلا. فيصل يمديك تستلم عند الظهير. بس عندي طويل. انا فاضي ارسنال. ايوه زي كذا. مو هكس ها. يا عمري. هو مين اقسم بالله اني احس. عادي عادي النظر لك عليه انت. يا حكم إيه. خلاص يا حكم. بيشوت من هنا بعد ولا ايش؟ لا لا لا. اسلم. انا ساتر. يا عيني يا حارس اقسم بالله رجل المباراة. غريب والله. والله يستاهل والله. يلا يا عيال باقي هجمة. لمسه موها. زيد السادس. رحت انا. يا وشو؟ بابي. يا حرام. لودي اخير. يلا. تكفى. سجلت في حياتك. يا اخوان انا ايش جابني هنا؟ يلا يلا. يا عيال بلنتي ولا يسجل. العنب. شكرا يا حكم. والله يا نهاية المباراة غريبة. يا لطيف يا لطيف. احبك يا حكم، احبك. يا الله يا الله يا الله يا الله. حكم متعاون يا ابو الله مبروك البطولة يا عيال. والله مبروك مبروك. مبروك البطولة يا عيال. يلا الف مبروك يا عيال البطولة، يعطيكم العافية ما قصرتوا، اقسم بالله يا رجال، اقسم بالله انكم كنتوا على نفس ثقتي ونفس ما توقعت ونفس ما ظنيت يا شيخ. يمين بالله شكرا شكرا يا عيال. تستاهل يا ابو شوق، تستاهل. ابو شو اسمع اسمع اسمع. احمد راح ولا لسه؟ راح يحتفل، خله. راح يسوي لقاء صح. احس زين انه راح. كابتن احمد. حياك تفضل. الف مبروك على الفوز بالبطولة. الله يبارك بشرنا فيك. على اصابتك يا استاذ احمد، يعني انت لا. حملت على نفسك عشان تقدم ذا المستوى. لا بس اللهم مجرد كلمة بسيطة، لكن كل العيون الفريق، واني شيخ جاني انزلاق ولا رباط صليبي لا سمح الله، والله لا كملت 90 دقيقة. الله كان يبارك فيك. قبلك المدرب قال يعني الفريق ممتاز ولكن في نواقص، وش يقصد فيها؟ ما لا ما في اي نواقص ابدا، ما كان يقصد اي شيء، اللهم انه هو كان يعني يبي يحفزنا اكثر، وصراحة ما في كلمة نقولها اليوم الا انه الف مبروك لنا، فزنا ببطولة كاس اليوتيوب الرمضاني، فزنا تقريبا على فريق قهر جميع افرقه ال pro club القوية في السعودية، ويمكن في العالم العربي، وحتى يمكن في العالم كله. فانا فخور جدا بهذا الانتصار، ابارك لزملائي، ابارك لفريق احمد شو، الله يعطيهم الصحة والعافية. فما في اي شيء راح اتكلم عنه عن السلبيات اليوم ابدا. الف مبروك لنا. سؤال ثاني؟ الف مبروك على نجاح البطولة، والف الله مبروك يبارك على فيك الفوز بالبطولة. حبيب، شكرا لك، شكرا يعطيك لك. العافية. حياك الله حبيبي. يا شباب، يا شباب، وش رايكم بالتكتيك؟ ما قلت لكم بتفوزون، ما قلت لكم بتفوزون، هذا بسببي التكتيك حقي، قلت لكم التكتيك امشي عليه راح تفوزون. يعني انا اشوف ان المدرب صراحة اللي فوزكم ذا ال game، يعني الجيمين كلها يعني ما شاء الله تبارك الله اداكم كان جيد ولا قصور يعني، بس اشوف التكتيك هو اللي فوز. ازعجت امنا بالتكتيك، اقسم بالله ما فوز كل احنا الا بمرجلتنا ولعبنا. انا مصاب وكملت المباراة، وش هو تكتيكك الان اذا انا مصاب؟ فين تكتيكك؟ احمد اخلاقك يا احمد، احمد اخلاقك. لا معليش ازعجت، لا انت نسفت مجهودنا يا اخي، احترم المجموعة يا اخي. يا عزيزي المدرب، عاملنا لو مرة واحدة معاملة انت ان احنا يا احمد، هذا حقي، هذا حقي، انا افتخر في نفسي، انا سويت تكتيك. الفوز لك. انا سويت تكتيك يا رجل، تكتيكك انا اللي سويته، مين طبقه؟ وهل تكتيكك هو المباراة هو الفوز؟ يا احمد هدي من اعصابك، ترى ما ودي اقول كلام بالي من زمان والله، ولا فكرت فيك. انصفنا يا رجل، يا تنصفنا يا بالله صمتك طرب، اقسم بالله. يا احمد لازم تمسك لسانك، ولا الان والله لافصل عليك قدام الشباب، والله ما عليك، ما اشوفك شيء يا احمد. احمد امسك لسانك يا احمد، انا مدرب امامك، ماني بزر قدامك، فهمت يا احمد؟ ماني بزر، انا جاي ادرب تمام، وانا اللي فوزتك. انت لاعب ما قلنا شيء، انت اديت في الملعب، لكن هذا بسببي انا. تنكر واحنا يا اخي عطني حقنا يا اخي. مو بسببك انت. انت سجلت، انت اديت يا رجل. انا ما يا انكر، اخي على بس انا اقول الاقل انا خليك منصف، قول يا اخي بسببي وسببكم، لولا الله ثم انتم لما كان طبق التكتيك. يا اخي شو قول شيء كلمة. معليش يا اخي والله ما في احترام عندي. ليش اقول كلام يعني؟ ليش اقول الكلام هذا؟ عشان تتحمس، عشان انا طيب ليش ما كلمتني انا وقلت التكتيك شكرا لك يا مدرب؟ انت ما قلت لي شكرا لك يا مدرب، ما قلت لي انك تحط التكتيك وذا، مو تستلم راتب؟ لا استلم الراتب، بس انت وظيفتك برضو انك تمدحني. لا مو وظيفتي اني امدح، وظيفتي اني انا العب في الملعب وادي، زي ما وظيفتك انك تحط التكتيك عشان نفوز. يا اخي اقسم بالله ذا الفريق ايوه يا اخي يرفع ضغطي دائما، يرفع ضغطي والله. يا اخي انا جاي ادربك يا اخي، احترم اني مسوي تكتيك وذا، وتعال يا اخي عشان انا اتحمس اسوي لك تكتيك. لعبك زفت انت وياه، وانت بعد لا تناظر، لعبك زفت، لعبك زفت. احمد سم. اخلاقك ما انا اقول اخر كلام لي، ممكن تنصدم. اسمعني، اخر كلام لي، اخر كلام لي في هذا النادي. عرض علي من نادي كبير وانا رايح لهم. انت يا احمد اسمعني، لا تشتري بيدك، اسمعني، نزل يدك. انا الان متوجه الى النادي، وبلا شو FC، بلا نادي يا رجل سيء، نادي سيء ما يقدرون اللي يسوي تكتيك. ايش وش قلت؟ بزمه والله. ابدز امها وانت بتخسر في كل مبارياتك الجاية، وتعرف انه السبب انا، تعرف انه انا السبب. طيب وانتم فشله. اقول اسمع، انتم فشله، كلكم فشله، وابو اللي يجي يسمعكم، وابو اللي يدربكم. يا شيخ سر امه عليك انت وياه. يلا برا يلا. طيب المهم يعطيكم العافية يا جماعة، اتمنى انكم استمتعتوا بالبث، كان بث رهيب. نراكم ان شاء الله على خير. تمام، اشوفكم على خير. السلام عليكم، في امان الله. يلا في امان الله الكريم، السلام عليكم، في امان الله. شوف هلا. يا ولد بروح اتسحر. يلا.